قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أكثركم علي صلاة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، أعزائي مشاهدي قناة مدني، أهلا ومرحبا بكم في سلسلتنا المتواصلة معكم، سلسلة نجوم الهدى، والتي نتحدث فيها عن صحابة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، مع صحابي جديد قال عنه سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه: لقد غدا أحب إلي من بعض أبنائي. من هذا الصحابي؟ إنه سيدنا عمير بن وهب رضي الله عنه وأرضاه. تبدأ قصتنا معه عندما عاد من بدر، من غزوة بدر، وحينها لم يكن قد أسلم، بل كان في صفوف المشركين. عاد عمير بن وهب الجمحي من بدر وقد نجا بنفسه، لكنه خلف وراءه ابنه وهبا أسيرا في أيدي المسلمين، وقد كان يخشى أن يأخذ المسلمون بجريرة أبيه وأن يسوموه سوء العذاب جزاء ما كان يفعل برسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته رضي الله عنهم وأرضاهم. ذات ضحى خرج عمير إلى المسجد الحرام للطواف بالكعبة والتبرك بأصنامها، فوجد هناك صفوان ابن أمية. عمير بن وهب خرج إلى الكعبة يطوف بها ويتبرك بالأصنام، فوجد هناك من؟ صفوان ابن أمية جالسا إلى جنب الحجر، فأقبل عليه عمير وقال له: عم صباحا يا سيد قريش. عم صباحا هذه تحية كانت في زمن الجاهلية. فرد عليه صفوان وقال: عم صباحا يا أبا وهب، اجلس نتحدث ساعة، فإنما يقطع الوقت بالحديث. فجلس عمير معه قرب صفوان، وطفق الرجلان يتذاكران أحداث بدر وكيف خسروا فيها، ومصابهم العظيم، العدد الأسرى الذين وقعوا في أيدي المسلمين، وقتلاهم ينوحون على بعضهم ويتأسفون على ما حدث بينهم. حين ذاك تنهد صفوان بن أمية وقال: ليس والله في العيش خير بعدهم، أي بعد الذين قتلوا في غزوة بدر أمام المسلمين. فقال عمير: صدقت والله. ثم سكت وقال بعد ذلك عمير: ورب الكعبة لولا ديون علي ليس عندي ما أقضيها به، وعيال أخشى عليهم الضياع من بعدي، لمضيت إلى محمد صلى الله عليه وسلم، لمضيت إلى محمد وقتلته وحسمت أمره وكففت شره. ثم أتبع يقول بعد ذلك بصوت خافت: وإن في وجود ابن وهب لديهم ما يجعل ذهابي إلى يثرب أمرا لا يثير الشبهة أو الشبهات. بمعنى لما جلس مع صفوان قال له: لولا أن علي ديون
وعلي التزامات لكنت خرجت وقتلت رسول الله صلى الله عليه وسلم وأرحت الناس من شره على حد قوله والعياذ بالله. وعندي حجة أستطيع أن أذهب إلى المدينة، إلى يثرب، أذهب إلى هناك بحجة أن لديهم ابني أسير عندهم، فبحجة أني أريد أن أفتدي ابني أسيرا أتحين أو أتحير إلى وقت مناسب فأقتل محمدا صلى الله عليه وسلم. صفوان لما سمع منه هذا الكلام، صفوان بن أمية، لم يشأ أن يفوت الفرصة، لأنه كان يحقد أشد الحقد على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالتفت إليه وقال: يا عمير، اجعل دينك كله علي فأنا أقضيه عنك مهما بلغ، وأما عيالك فسأضمهم إلى عيالي ما امتدت بي الحياة وبهم الحياة، وإن في مالي من الكثرة ما يسعهم جميعا ويكفل لهم العيش الرغيد، بمعنى أنا أتكفل لك عيالك وأموالك وديونك، وماذا عليك؟ فقط اذهب أنت واقضي ذلك الأمر، أي اقتل رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال عمير حين ذاك: إذن اكتم حديثا عني، اكتم حديثنا هذا ولا تطلع عليه أحدا. فقال صفوان: لك ذلك، الأمر بيني وبينك. قام عمير بعد ذاك من المسجد ونيران الحقد تتأجج في فؤاده على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وطفق يعد العدة لإنفاذ ما عزم عليه، فما كان يخشى ذلك لأن ذوي الأسرى من القرشيين كانوا يترددون على يثرب سعيا وراء افتداء أسراهم، فكان يذهب بهذه الحجة أيضا. قام فأمر عمير بسيفه، أي يؤتى له سيفه، فشحذ سيفه وبدأ يسقيه السم، ودعا براحلته فأعدت وقدمت له، فامتطى متنها ويمم وجهه تجاه أو شطر المدينة، وفي عينيه الشر لقتل رسول الله صلى الله عليه وسلم. مضى في الطريق إلى أن وصل أبواب المدينة، فدخل المدينة حتى وصل نحو المسجد، أي مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما غدا قريبا من بابه أناخ راحلته، أي من باب المسجد أناخ راحلته ونزل عنها. من كان له هناك ومن رآه؟ سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كان سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه حين ذاك جالسا مع بعض الصحابة قريبا من باب المسجد، يتذاكرون أيضا أحداث بدر، وكيف أن الله سبحانه وتعالى نصرهم في هذه الغزوة المباركة، وقتل من المشركين الصحابة ما قتلوا، ويستعيدون صور تلك البطولات التي أكرمهم الله سبحانه وتعالى وما أراهم من الخذلان لقريش والكفر والشرك فيها. حانت من عمر التفاته، فإذا به يرى من؟ عمير بن وهب، وهو ينزل عن راحلته، وهو يعرف من هو عمير بن وهب الذي كان يقف في قريش ويؤجج الناس على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما رآه ينزل وهو يمضي تجاه المسجد متوشحا سيفه، حين ذاك هب مذعورا سيدنا عمر رضي الله عنه وارضاه، فقال: هذا الكلب عدو الله عمير بن وهب، والله ما جاء إلا لشر، لقد ألب المشركين علينا في مكة وكان عينا لهم علينا قبيل بدر. ثم التفت إلى جلسائه وقال: امضوا إلى رسول الله، امضوا إلى رسول الله وكونوا حوله، واحذروا أن يغدر به هذا الخبيث الماكر. أحس سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه أن عمير بن وهب لم يأتي لخير، وإنما جاء
لشر لقتل رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم بادر عمر رضي الله عنه وأرضاه إلى النبي عليه الصلاة والسلام، وجاء إليه وقال: يا رسول الله، هذا عدو الله عمير بن وهب جاء متوشحا سيفه، وما أظنه يريد إلا شرا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أدخله علي، دعه يدخل علي. فمضى، فأقبل سيدنا الفاروق رضي الله عنه على عمير بن وهب وأخذ بتلابيبه، يعني قبض على صدره وشده وطوق عنقه بحاملة سيفه، ثم مضى به نحو رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني قبض عليه من صدره ثم طوقه بسيفه حول رقبته وشده شدا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما رآه النبي عليه الصلاة والسلام على هذه الحال قال لعمر: أطلقه يا عمر، يعني ما قلنا لك أن تفعل به هكذا. فأطلقه سيدنا عمر، ثم قال: استأخر عنه، يعني ابتعد عنه قليلا، خنقته، دعه يتنفس يأخذ راحته. فابتعد عنه سيدنا عمر، ثم توجه إلى عمير بن وهب، من؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم. أقبل على عمير بن وهب، اقترب منه وقال: أدن يا عمير، اقترب يا عمير. فدنا عمير فقال للنبي عليه الصلاة والسلام: أنعم صباحا، وهذه كما قلنا تحية الجاهلية. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد أكرمنا الله بتحية خير من تحيتك يا عمير، لقد أكرمنا الله تعالى بالسلام، وهو تحية أهل الجنة. فقال عمير: والله ما أنت ببعيد عن تحيتنا، وإنك بها لحديث عهد، يعني الآن جاءت هذه مسألة جديدة وأنا جديد عليها، لا أعرف ماذا أنت جئت به، ما الذي جئت به يعني. فقال له رسول عليه الصلاة والسلام: ما الذي جاء بك يا عمير؟ لماذا جئت؟ ماذا تريد؟ فقال: جئت أرجو فكاك هذا الأسير الذي في أيديكم فأحسنوا إلي فيه. يقصد من؟ يقصد ابنه، يعني أنا جئت لأفتك يعني ابني، كم تريدون؟ وأنا أريد أن أخذه فقط. فقال له النبي عليه الصلاة والسلام: فما بال السيف الذي في عنقك؟ لماذا جئت تحمل السيف في عنقك؟ هذا سؤال مباشر، فأراد أن يتهرب مباشرة من الجواب، فقال: قبحها الله من سيوف، وهل أغنت عنا شيئا يوم بدر؟ يعني ما نفعتنا هذه السيوف يوم كنا في غزوة بدر وخسرنا المعركة. فالنبي عليه الصلاة والسلام أراد أن يعود لقصد الحديث، فقال: اصدقني، ما الذي جئت لأجله يا عمير؟ قال: ما جئت إلا لذاك، يعني بس لابني. فقال له النبي عليه الصلاة والسلام: بل قعدت أنت وصفوان بن أمية عند الحجر فتذاكرتما أصحاب القليب من ضرع قريش. أصحاب القليب يعني البئر التي دفن فيها أو رميت فيها جثث المشركين. ثم قلت لصفوان بن أمية: لولا دين علي وعيال عندي لخرجت حتى أقتل محمدا، فتحمل لك صفوان بن أمية دينك وعيالك على أن تقتلني، والله حائل بينك وبين ذلك. فلما سمع ذلك عمير ذهل، ثم ما لبث أن قال: أشهد أن لا إله إلا الله وأنك يا محمد رسول الله. ما توقع أبدا أن يكون النبي عليه الصلاة والسلام عنده علم. لماذا؟ لأن الخبر أصلا كتم بينه وبين صفوان، وصفوان من الناحية الأولى أنه لن يبوح لأحد، لن يخبر به أحد أبدا، وإن كان أخبر أحدا فإن الخبر لن يصل إلى محمد صلى الله عليه وسلم قبل أن يأتي عمير، لم يكن ليصل حتى لو أنه انتشر. فعرف أن الذي أخبره هو الله سبحانه وتعالى. فلما ذهل رضي الله عنه وأرضاه قال: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم قال: لقد كنا يا رسول الله
نكذبك بما كنت تأتينا به من خبر السماء وما ينزل عليك من الوحي، لكن خبري مع صفوان بن أمية لم يعلم به أحد إلا أنا وهو، ووالله لقد أيقنت أنه ما أتاك به إلا الله سبحانه وتعالى. فالحمد لله الذي ساقني إليك سوقا ليهديني إلى الإسلام. ثم شهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وأسلم رضي الله عنه وأرضاه. فقال النبي عليه الصلاة والسلام لأصحابه: فقهوا أخاكم في دينه وعلموه القرآن وأطلقوا له أسيره. فرح المسلمون فرحا عظيما بإسلام عمير بن وهب، كيف لا، وهو الذي كان من زعماء قريش، وكان الذي يؤجج قريشا على النبي عليه الصلاة والسلام، فهو الآن صار بالعكس تماما، صار سيؤجج المسلمين وعلى قريش ويطعن في قريش وأصنامها. ففرح المسلمون بذلك. ثم قال سيدنا عمر بعد هذا المشهد، قال: لخنزير كان أحب إلي من عمير بن وهب حينما قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو اليوم أحب إلي من بعض أبنائي، وفيما كان عمير يزكي رضي الله عنه وأرضاه يزكي نفسه بتعاليم الإسلام ويترع فؤاده بنور القرآن ويحيا أروع أيام حياته وأغناها مما أنساه مكة ومن في مكة، كان في ذلك الوقت صفوان بن أمية ينتظر. عمير بن وهب في المدينة يشرب من نبع الإيمان مع الحبيب صلى الله عليه وسلم، لكن صفوان بن أمية في مكة ينتظر الخبر: ما الذي حصل؟ ماذا فعل عمير؟ هل قتل محمدا صلى الله عليه وسلم أو لا؟ كان صفوان يمني نفسه الأماني ويمر بأندية قريش فيقول: أبشروا بنبأ عظيم يأتيكم قريبا سينسيكم وقعة بدر. يقول لهم: انتظروا، سيأتيكم الآن بشارة قريبا، انتظروا. لمن؟ لسادات قريش. ثم إنه لما طال الانتظار، لكن صفوان انتظر فطال الانتظار، فأخذ القلق يتسرب إلى نفسه شيئا فشيئا، حتى غدا يتقلب على أحر من الجمر، وطفق يسائل الركبان عن عمير بن وهب، فلا يجد عند أحد جوابا، ولا أحد يجيبه جوابا حتى يشفيه، إلى أن جاءه راكب فقال له: إن عميرا قد أسلم. فنزل عليه الخبر على صفوان بن أمية نزول الصاعقة، إذ كان يظن أن عمير بن وهب لا يسلم ولو أسلم جميع من على ظهر الأرض. عمير بن وهب يسلم، هذا من المستحيلات، كان هكذا يظن. فنزل عليه الخبر نزول الصاعقة. وفي الطرف المقابل كان سيدنا عمر بن وهب رضي الله عنه وأرضاه يتفقه ويحفظ ما يتيسر له من كلام الله سبحانه وتعالى، إلى أن ذهب بعد ذلك إلى النبي صلى الله عليه وسلم ووقف بين يدي الحبيب وقال له: يا رسول الله، لقد غبر علي زمان وأنا دائب على إطفاء نور الله، شديد الأذى لمن كان على دين الإسلام، وأنا أحب أن تأذن لي بأن أقدم على مكة لأدعو قريشا إلى الله ورسوله، فإن قبلوا مني فنعم ما فعلوا، وإن أعرضوا عني آذيتهم في دينهم كما كنت أوذي صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. بمعنى: يا رسول الله، لقد كنت أحارب الإسلام، فأنا الآن أريد أن أدافع عن الإسلام، أريد أن أضحي للإسلام بعد أن كنت أعاديك وأعادي صحابتك رضي الله عنهم. حين ذاك أذن له الرسول عليه الصلاة والسلام بالذهاب
إلى مكة، فعاد إلى مكة وأتى أول ما أتى بيت صفوان ابن أمية وقال له: يا صفوان، إنك لسيد من سادات مكة وعاقل من عقلاء قريش، أفترى أن هذا الذي أنتم عليه من عبادة الأحجار والذبح لها، هل هذا يصح في العقل أن يكون دينا؟ أما أنا فأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. خاطب صفوان بكلام نزل عليه لم يعد يتكلم، سكت صفوان من هول الصدمة. قال له: أنتم تعبدون الأحجار، هل يا ترى أنت أيرضى عاقل أن يعبد صنما لا يضر ولا ينفع؟ حجارة تعبدونها ثم تذبحون لها الذبائح وتقربونها إليها، هل هذا تراه يصح عقلا؟ أما أنا فأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. حين ذاك تبلجم إن صح التعبير صفوان بن أمية ولم يعد يستطيع أن يجيبه، فتركه سيدنا عمير بن وهب ثم طفق يذهب في مكة فيدعو إلى الله سبحانه وتعالى حتى أسلم على يديه خلق كثير. لماذا؟ لأن سيدنا عمير بن وهب رضي الله عنه وأرضاه كان ذا شخصية قوية وحجة بالغة تستطيع أن تقنع وترد من عنده شبهات، فرضي الله عنه وأرضاه. هذه كانت قصة سيدنا عمير بن وهب رضي الله عنه وأرضاه، حياة من البطولة نستخلص منها إذا أردنا أن نقف وقفة قصيرة. هو كان يعادي الإسلام، فبعد أن عاد الإسلام وأسلم علم أن الإسلام يجب ما قبله من الكفر. إذا أسلم الرجل، ونحن نعلم أن في ديننا دين السماحة، أن الرجل إذا أسلم غفر له ما كان في الكفر مهما كان قد فعل. لكن سيدنا عمير بن وهب لم يتوقف عند هذا الحد، إنما أراد رضي الله عنه وأرضاه أن يفعل للإسلام ويخدم الإسلام كما كان يعاديه، بل أكثر، أن يخدم الإسلام أكثر وأكثر مما كان يعاديه. لماذا؟ لأن دين الله سبحانه وتعالى ليس له فقط، بل هو أمانة في أعناقنا أن نبلغ دين الله سبحانه وتعالى للناس، أن نعلم الناس ونرشدهم إلى هدي القرآن وهدي حبيب الرحمن صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، في قصة سيدنا عمير رضي الله عنه وأرضاه نقف على دروس كثيرة، لكننا كما قلنا حينما قام سيدنا عمير ليدعو إلى الله في مكة بعد أن أسلم، كان هذا نتيجة حرقة في قلبه واعتقاد بأن دين الله سبحانه وتعالى لا يجوز أن يكون لي فقط، لأن الحبيب صلى الله عليه وسلم علمنا: بلغوا عني ولو آية. هذا أقل ما يمكن أن يعلم الإنسان أخاه المسلم، أن يعلم غيره، أن ينشر الدين. قال سبحانه وتعالى في المحكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى هم يجب أن يحمله كل مسلم. من رأى منكم منكرا فليغيره، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام، فليغيره بيده، فمن لم يستطع فبلسانه، فمن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. إذا لم نهتم نحن المسلمون ببعضنا وننهى عن المنكر ونأمر بالمعروف، إذا تركنا هذا الأمر فسدت أمتنا وضعفت، وتتكالب عليها الأمم كما يحصل في واقعنا. ستتكالب علينا الأمم وتزداد ما دمنا ابتعدنا عن ديننا، وكلما اقتربنا وتلاحمنا وجعلنا أنفسنا كالجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: كنا أكثر قوة وعزما ونشرنا الإسلام وكنا أرقى البشر على هذه المعمورة. الدعوة إلى الله، لا يمكن لمسلم أن يحب لنفسه ولا يحب لأخيه ما يحب لنفسه، وإلا ما تحقق الإيمان في قلبه، لم يكن خالص القلب. عملنا
وإن كان هذا مظهرا من مظاهر الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى في مركز الدعوة الإسلامية الذي أنشأه شيخنا مؤسس هذا المركز الإمام الشيخ محمد إلياس العطار القادري حفظه الله تعالى. بدأ بنفسه ونشر الدعوة بين الناس، ثم بعد أن انتشرت هذه الدعوة جعل الذين معه يشتغلون معه في الدعوة، لم يعطهم ويعلمهم ويتركهم، إنما أمرهم وأعانهم على أن يكونوا مبلغين لدين الله سبحانه وتعالى. وهكذا بدأت مركز الدعوة الإسلامية ينتشر ويكبر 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 إلى أن وصل إلى 170 دولة في العالم. لو أن كل واحد منا كان عنده هذا الهم وهذه الحرقة للدين، نشر دين الله سبحانه وتعالى، هذا كان له مرتبة عند الله سبحانه وتعالى عظيمة عظيمة، يكون مرتبته في الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم، مع الأنبياء والمرسلين والصحابة والصالحين والأولياء والمقربين. هذا ما نريد. الحياة إنما هي عمل، دار للعمل، ليست دار للسعادة، ليست دار للمقام، إنما نحن راحلون فيها. فعندما ترحل أرنا بصمتك في هذه الدنيا قبل أن ترحل، لتكن بصمتك بصمة خير تنشر في دين الله سبحانه وتعالى الخير. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأسأله جل في علاه أن يكرمنا بأن نتشبه بصحابة النبي صلى الله عليه وسلم ونتقثى آثارهم ونقتدي بآثارهم، إنه على ما يشاء قدير وبالإجابة جدير. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. سنة القادر